والله غير الحمد لله، حنا كنا اليوم on avait besoin de les 3 points تاع اليوم pour terminer champion، باش نكملوا في الصداره. الحمد لله، on a vu باللي les joueurs داروا un match plein اللي ساعدنا ان شاء الله pour la semaine prochaine pour la Ligue des champions. والله صراحة bon، زوج استقدامات تاع كريم العريبي وعلي رغبه. شوفوا، كريم راه ولا للبيت تاعو، وعلي رغبة c'est un jeune joueur اللي كان يلعب في فريق ليستر. حنا كنا نحوسوا على un excentré و un avant-centre باش نزيدوا ندعموا الخط الامامي تاع الفريق. نقولوا ان شاء الله نتمناو لهم النجاح باش l'équipe تزيد elle va encore progresser، évaluer الاخرين تاعنا، le travail تاعنا بهاد les deux joueurs ان شاء الله.